20 عام باش نعرفوا لا دي ان كي داير. اليوم رجعت ساعه كافيه بالماكينات. دونك اليوم رجع الميكروب المصران كل واحد فيكم بحال البصمات ديال يديه. من الميكروب المصران ديالو نعرف حتى واحد ما عنده بحال الاخر. هذه النقطه اللي مهمه. النقطه الثانيه اللي مهمه خصكم تعرفوا الميكروبات اللي عندنا في المصران 100,000 مليار. 100,000 مليار. علاش مهم هذا النمره؟ خصكم تعرفوا بان عندنا عشرات المرات اكثر ديال البكتيريا المصران كو الخلايا ديال الذات ديالنا كامله. اذا رانا المشكل عندنا راه حنا ما بقيناش بنادم، رجعنا ميكروبات. اذا في ذاتنا 10% ديال بنادم و90% ديال الميكروبات. دونك شكون اللي عايش في الاخر؟ واش حنا اللي عايشين معاهم ولا هما اللي عايشين معنا؟ دونك هذه نقطه مهمه. خاصكم تعرفوا بان كاين ما بين 800 حتى 1000 نوع. ويلا الثلث اللي عندنا بحال الثلثي كل واحد فينا والميكروب ديالو. داكشي علاش اليوم انا نهضروا الميكروب رجع امبرين ديجيتال، رجع ادين. يمكن الواحد نعرفوه غير بالميكروب ديالو. دونك هادشي علاش كان تقدم كبير في هذه النتيجه هذه. حيت قلت لكم اليوم الوسائل ديال اللابوراتوار رجعات متطوره جدا، ورجعنا نقدروا نديروا لاناليز. شنو الاناليز؟ يمكننا هذا مريض بهذا المرضى نعرفوا نقلبوا الميكروب ديال المصران ديالو ونقولوا عنده علاقه ولا لا. قبل ما كانش هذه الطريقه هذه، ما كناش تنحللوا الميكروب المصران على حساب الامراض. اليوم رجعنا تنديروها. اذا لاش تصلاح هذا الميكروب؟ فبكري كنا الميكروب تيعاون على الهضم ايضا تجاري. اليوم مشينا بعد من هذا، لقيناه تيصوب لنا الفيتامينات بحال الفيتامين بي والفيتامين كا. ومشينا بعد من هذا لقيناه هو اللي تيغذي لنا الخلايا ديال المصران. ولا مشى حتى كان فيه واحد الخلل هو اللي تيحمي. حيت نعرفوا حنا المصران شحال فيه متر كاري ديال التبادل؟ شحال المصران ديالنا الا حليناه؟ حيت عرفتوا المصران تنحلوه وفيه طيات وعاود فيه الطيات الصغيورين حتى الميكرو. الا سرحناهم كاملين شحال متر كاري؟ بارتمان ضخم 160 متر كاري، 13 متر عندك الصحه. ولكن الا حليناها 160 متر كاري ديال مساحه التبادل اللي عندنا. دونك الا مشات هذيك تهرست فتوقع خلل في التبادل ما بين على برا والداخل، وهنا كاع الامراض تيبانوا. اذا تنعتبروا حنا المصران هو اول تنقولوا باغيير، اول باب ديال الديوانه اللي عندنا في الذات هو المصران. دونك الا مشى وقع فيه خلل مشكل كبير. اذا كيفاش تيخلق هذا المصران؟ وهذه النقطه مهمه تعرفوها. كتعرفوا بان ملي تيكون الجنين في البطن ديال الام ديالو راه ما عندوش مصران، ستيريل، تيكون معقم 100%. غير تيحل فمو في الدنيا تيصرت الميكروبات الاولى اللي غادي يديروا لا كولونيزاسيون. دونك تيبدا فوقاش مع الخلق. ولكن هنا كاين خلق وخلق. كاين الطريقه الملكيه هي الولاده العاديه، وكاين الطريقه السهله هي العمليه القيصريه. انا ماشي بحال ربي دار الطريقه العاديه باش الوليد ياخذ الميكروبات ديال المهبل ديال ماماه، ومن بعد ربي دار الرضاعه بالثدي باش ياخذ الميكروبات ديال حليب ماماه وديال جلد ماماه الثدي ديال ماماه. اللي خلق في البروك تياخذ الميكروبات البروك، واللي خدا الرضاعه بالستيريليزيا ما فيها والو، ستيريليزيا. دونك هنا نحنا ليدي واللعبه ماشي هي هذيك. دونك من الاول هذاك عنده زهر والاخر ما عنده زهر. من الاول تتبدا القضيه. اذا اول بكتيريا ملي تيخلق الوليد تياخذها من المهبل د ماما، تياخذها من جلد ماما، وتيكون ان كوليباسيل، من بعد ان ستريبتوكوك، ودغيا دغيا تيرجع لي بيفيتو بكتيري. تسمعوا بهم هاد البيت باغيين يديرهم في دانون، باغيين يديرهم في كلشي. راه ما كاينش احسن ديالكم واخا يديرهم في هاد ما داروه. اذا ابتداء من اليوم الثالث على حساب هاد الوليد كيفاش غادي يكون نعطيوه الحليب. ف بيان سور الا عطيناه الثدي ديال الام فتكونوا بيفيدو بكتيري ولاكتوباسيل، وهادو هما مزيانين. باغ الا عطيناه الرضاعه فتكونوا لي بكتيرويد، لي زونتيروبكتيري ولي كلوستريدي، هادو ما مزيانينش.
ومن بعد ملي تيقرب الشهر الثاني راه 80% ديال البكتيريا صالت. وملي تنبداو التنويع الغذائي سيدير 6 شهور الباقي تيتم، وغالبا عامين 3 سنين صافي التربيه تيرجع عندها الميكروبات المصران بحال الانسان البالغ. اذا خصكم تفهموا بان هاد 3 سنين الاولى مهمه بزاف. داكشي علاش قلت اجراء الا عطيتو الوليدات اللي عندهم قبل 3 سنين ان انتيبيوتيك وما حطيتولهمش دي بروبيوتيك معاهم فلودونوس، حنا غنفهموا علاش. اذا هاد الطريق هادي باش نصوبوا البكتيريا المزيانه راه صعيبه. بحال دابا اللي خلقوا باغ سيزاريان ما تدخلش لا كولونيزاسيون مع الام. مثلا الا كانت الام تاخذ لي زونتيبيوتيك في الحباله ولا مع الولاد، حيت نعرفوا عمليه قيصريه كيدخلوا لها لونتيبيوتيك، ماشي بحال حيت لونتيبيوتيك ملي يدوز ما تيديرش الفرق هذه مزيانه وهذه ما مزياناش، يقتل كاع اللي تحت منهم. فهمتوا؟ هذه النقطه الثانيه. دابا في امريكان رجعوا تيديروا واحد القضيه عجيبه، رجعت الام الا خلقت بعمليه قيصريه عرفتي اش يديروا؟ تياخذوا كومبريس ستيريل وتيديروها في لو فاجان لا مامون وتيدوزوا بها على الوجه ديال البيبي باش يعطيوها لي بكتيري اللي نورمالمون خصو ياخذ الا تولد عادي. ولكن في المغرب صعيبه القضيه، العيالات ما كيتبعوا ما والو، ما عرفتي شنو عندهم. وهنا في المغرب تيديروا واحد الطريقه، تيجي الجد تياخذ التميره وتيمضغها ويديرها ليه في الفمور، هذاك الشيء علاش. ولكن ردوا البال الا كان توبيركولور حنا كنردوا البال. دونك هنا باش نعلمكم بان الدول المتقدمه رجعوا تيفكروا في هذا الشيء، ولكن نتوما كعندهم العيالات تيتبعوا مزيان وداك الشيء تيكون مفوقر. دونك سو كيفي تياخذوا اون كومبريس ستيريل وتيدوزوها على لو فاجان د لا مامون وتيدوزو على الفم ديال الوليد باش ياخذ داك لي بكتيري. وديما تنأكد على هاد لي زونتيبيوتيك اللي تاخذ الام في الاخر الحباله ولا في الولاده ديال ولدها وهي تترضع، فتيكون عندهم واحد الحدس على الميكروبات ديال الوليد. اذا علاش قلت لكم هذا الشيء مهم؟ انا غنعطيكم واحد النقطه مهمه. علاش قلت لكم خطر كبير الا عطيتو لي زونتيبيوتيك للوليدات قبل 3 سنين وما عطيتيهمش لي بروبيوتيك معاهم؟ حيت الدراسات بينات لينا كل ما عطينا لونتيبيوتيك بكري للوليد كل ما عنده الخطر الاصابه بعض الامراض، منهم كحول، نعرفوا هذا الالتهاب المزمن ديال المصران، الضيقه، السمنه، الحساسيه الغذائيه، داء السكري وتا كونسير. نعطيكم واحد المثال بسيط، لي مالادي كرونيك انفلاماتور دو كولون، مالادي كرون ولا مالادي ار سي اش، تعرفوه؟ كل كور ديال لونتيبيوتيك قبل 3 سنين تطلع ب 4% خطر الاصابه بهذه الامراض. ايماجين 2 كور 8%، 3 كور 12% وحنا ماشي. اليوم تثبتت الدراسات بان كل ما عطينا لي كور دونتيبيوتيك كل ما يعني الخطر بالاصابه بعد السرطانات. نفس الشيء بالنسبه للضيقه، نفس الشيء بالنسبه للداء السكري. اذا اوتوماتيك حيت الانتيبيوتيك تعتق وليد لا تعطيه السخانه 40 راه ما كاين لا دواء العرب لا الطب الطبيعي، واخا انا استاذ في الطب الطبيعي خصنا نعطيو الانتيبيوتيك نعطيو الانتيبيوتيك، ولكن خاصني ديما ندير معاه ان بروبيوتيك باش نحافظ على البكتيريا ديال لافلور ديال البيبي ديالي باش نحيد هذا الخطر هذا. فمثلا لا ديرماتيت اتوبيك، شنو هي لا ديرماتيت اتوبيك؟ هي داك المرض ديال الجلد اللي تيكون عند التربيه الصغار واللي صعيب باش يداوى. حنا تنعرفوا بان كاين علاقه ما بين بريز دونتيبيوتيك ولا ديرماتيت اتوبيك. علاش؟ حيت من قلبوا المصران ديال داك الوليدات اللي عندهم لا ديرماتيت اتوبيك لقاو هاد البيفيديو بكتيري اللي هضرت لكم على الكتب هي الاولى اللي تتكولونيزا المصران ما عندهمش. كل ما تكون ناقصه البيفيديو بكتيري كل ما عندهم خطر الاصابه ولا ديرماتيت اتوبيك. ودابا نوريكم بعد بان دراسات تثبتات بان الا عطيت الام تاخذ العائلات حيت هاد لا ديرماتيت اتوبيك تكون عائليه، غالبا اذا كانت الام ولا الخو عنده ولا هذاك تكون التربيه عنده. فالعائلات اللي عندهم لا ديرماتيت بزاف دراسات تثبتات الا عطاو الام دي بروبيوتيك 3 شهور من الاخر الحباله وفي 6 شهور الاولى ديال الرضاعه تنهود بالخطر ديال هاد الديرماتيت اتوبيك بالنص، 50% قل تيديرها الوليد. وهذا الشيء راه تنعطي للام ما تنعطيش للولد، تنعطي للام
هو تيتنفع منه ملي تيكون في كرشها، ومن بعد بالرضاعه تيدوزو ليه لي بروبيوتيك. ودراسات تبتات حتى الناس اللي كبار هاد البيفيديو باكتيري ملي تقل عندهم في المصران تتهود المناعه ديالهم وتيرجعوا اكثر عرضه للامراض بحال دابا لا غريب. تعرفوا حنا لا غريب تقتل الناس اللي كبار. دونك حتى هنا لقاو العلاقه المناعه عندها علاقه بهاد البيفيديو باكتيري. اذا فوقاش تنقولوا بان هذا المصران مشى ولا عيان؟ ف نورمالمون تنقولوا اون دوبيوز، تكون واحد التوازن، تكون عندي البكتيريا المصران ديالي مزيانه. فملي هاد البكتيريا النافعه ما تبقاش دير العمل ديالها تنسمي هادي اون ديسبيوز. شنو هي ديسبيوز؟ تكون خلل في النوعيه ديال البكتيريا اللي عندي في المصران ديالي. فملي تكون لا ديسبيوز، ملي تجي هذا ديسبيوز تجي بزاف د الحوايج، تجي من ستريس. هذا هو مرض العصر. ستريس يدير كلشي، كاع الامراض اللي عندكم في راسكم كاين اللي دايرها ستريس، مصران، كونسير، كاع اللي بغيتو. علاش؟ حيت ستريس تياكل لكم القوه ديالكم مضاده الاكسده. تنعرفوا حنا الذات كيفاش تحامي على راسها، ملي تنصوبوا الطاقه نديروا نفايات بحال اللوزين. دابا بحال اللوزين، هاد النفايات هما لي غاتيكوليبر. شنو ديالو؟ تيكسدو، تيصداو من الذات. كلشي تيتصدى، الا تصدات الخليه ترجع كونسير، الا تصدى البنكرياس ترجع ديابيت، الا تصدى الكوليسترول اللي ما مزيانش ترجع تصلب بالشرايين. ولكن ذاتنا تتحامل على راسها بيديها. لي غاديكوليبر تيصداو وذاتنا تتصوب لي زونتي اوكسيدون مضاد الاكسده باش كونتر كاريو الصداع. وهاد لي زونتي اوكسيدون مع عمليات كيميائيه معقده، ولكن شنو خاصهم واحد الحويجات ما تنصنعوهمش، دي كوفاكتور، الزنك والكوير والفيتامين او، هادو كلهم تنجيبوهم بالتغذيه. ايوا حنا مستريسين، ما تناكلوش مزيان، ما تنعسوش مزيان، دونك القوه المضاده الاكسده ديالنا تتهبط. اذا كاع الامراض يمكن لهم يبان. داكشي علاش لو ستريس راه ماشي هي بالمصران اللي تيخرج عليه، راه تيخرج بالصحه كامله. خلل في التوازن الماكله ديالنا. علاش حنا غنفهموا علاش؟ حيت هاد البكتيريا ديالي حتى هي خصني نغديها. حنا غنفهموا باش نغديها. الا خديت لي زونتيبيوتيك ولا خديت لي زونتي انفلاماتوار، ما كاينش اللي تيقتل لنا البكتيريا المصران قد لي زونتي انفلاماتوار ولي زونتيبيوتيك. اذا من هنا نفهموا. غير شوفوا شي واحد خدا انتيبيوتيك عندكم في لافارماسي ما نفكرش. لو كونساي اللي غنعطيه ان بروبيوتيك مع لي زونتي انفلاماتوار مع لي زونتيبيوتيك. غالبا لي زونتي انفلاماتوار تنفكرها في المعده، تنفكرش في المصران. الوغ كو لي زونتي انفلاماتوار ومشي بعد من هذا حتى لا بيلول ولا فاكسيناسيون، حتى مانع الحمل وجلبه تقدر تخرج على لا فلور انتستينال. اي بوي هذه هضرنا عليها، هو طريقه الولاده والرضاعه. فهادو من اكبر العوامل اللي تيخرجوا لنا على لا فلور انتستينال. اذا هاد النقطه هذه غنرجع ليها مهمه، هذه ديال الجلبه. كتعرفوا الغوطا فيروس اللي تيدير لا دياري عند الدراري الصغار، دابا كاينه الجلبه ديالو غاليه شويه ياك. فواحد الدراسه عجيبه ثبتات بان عند هاد الوليدات الصغار الا عطيناهم دي بروبيوتيك مع هاد الجلبه ليمونيتي تتكون احسن، تتشد الجلبه 2 مرات اكثر. دابا بحال دابا انا ولدي مثلا ندير ليه الفاكسان تنعطيه كاع السيمانات الفاكسان جو لو كوفر. اذا مي هاد الخلل ما تيكونش مزيان انا تنسميها لا ديسبيوز. فلا ديسبيوز ملي تتوقع شنو؟ خلل في التوازن ديال البكتيريا المصران. توقعوا لينا بزاف الامراض اللي معروف وكلشي تيعرفوا شنو هو القولون العصبي. الكرش منفوخه، كيفيق في الصباح الكرش مفشوشه، هي تياكل تتنفخ، مره القبض، مره الكرش مطلوقه، الحريق في المصران، الغاز، لي بالونمون. وحنا تنعرفوا غنهضروا على هاد المرضى بزاف اليوم. تنعرفوا بان ما كاين ما يدار، تيقول لك دير ريجيم تيحيد عليه كلشي، ما تقليش في الزيت، ما تاكلش القطنيه، ما تاكلش الخضر، ما تاكلش. هذا غلط. انا غنقول لكم شنو هو الريجيم اللي تيحس هاد المرضى هادو. والدواء اللي تنعطيوها للناس راه ما كاينش. شنو نعطيوهم؟ تنعطيوها شامبون ديال الغاز ولونتي سباسموديك، ياك هادشي تنعطيوه في الكونساي. دونك باش تنداويو. برافو عليك بس تري بون لونتي سباسموديك. الفينول حتى هي
دونك هادو تيتسماو ادويه ديال الاعراض، ولكن واش داويت لو فون؟ لا. دونك مصيت الغاز وحيت، حنا غنعرفوا هذا الغاز منين جاي، غنفسروه لكم مزيان اليوم. فملي تيكون عندي اون ديسبيوز مشان هي مصران، تيكون عندي المشكل ديال المصران، سيتادير لي تروبل فونكسيونيل ديال الانتستان اللي هما لا كولوباتي فونكسيونيل، ولا تيكون عندي المصران فراجيل، اللي كليتو تجيني لا ديابيت المرض، لي غاسترو اونتيريت، ولا غير تناكل لونتيبيوتيك تجيني لا ديابيت. دونك هاد الحالات تشوفوهم بزاف. تكون عندي الحساسيه عند الدراري الصغار، الا كانت عندي اون ديسبيوز تكون اكثر عرضه باش ندير امراض الالتهابيه المصران، اللي نوطامون لا مالادي دو كرون. تيكون عندي عرضه اكثر باش ندير واحد المرضى عجيبه، بزاف الناس تيجيو يتشكاو عليكم ما تلقاو عندهم والو الاطباء. شنو هي؟ لا فيبروميالجي. تعرفوا شنو هي لا فيبروميالجي؟ سي لو سيندروم دو فاتيك كرونيك. هو داك الانسان اللي تيجي عندك تيقول راني عيان، راني مدقدق، راني مسالي، وتمشي تيدور على كاع الاطباء تيقولوا لي راه ما عندك والو، تدير ديبرسيون، عطيهم اونتي ديبريسور. عرفوا هاد الحالات هادو؟ يعني تتسمى اون فيبروميالجي. اذا ومن بعد غادي نهضروا بان ملي توقع لا ديسبيوز تكون اكثر عرضه تندير السمنه وندير داء السكري. السمنه انا نفسر لكم حتى هي علاش اللي عنده الموفيز فلور ديما تيغلط، واخا يغلط واخا يدير ريجيم، الا ما حلش المشكل ديال المصران ما عمره ما يقدر يضعف. اذا هنا غنهضروا شويه على هاد لا نوسيون ديال شنو هي بريبيوتيك، شنو هو بروبيوتيك، حيت هادشي كثر ولي كومبليمون كثروا، وكيفاش نقدروا نديروا الفرق. حتى الطبيب مابقاش يدير الفرق، قوه لي لابوغاتوار اللي بقاو ماشيين لهادشي. ف ملي نهضر على بريبيوتيك وبروبيوتيك شنو هما واحد الغذاءات من النوع الصغير ديال الميكرو نوتريمون، حيت بكري كنا نهضروا على ماكرو نوتريسيون. شنو هي لا ماكرو؟ بروتينات، دهنيات، سكريات. اليوم لا، هادشي مشى. اليوم رجعنا في التغذيه نهضروا على لي ميكرو نوتريمون اللي تيهمني هما داك الغذاءات الصغيره، لي فيتامين، لي مينيرو، لي زوليو، اللي ما عندهمش القيمه ديال لي كالوري، ولكن اللي عندهم واحد الحدس على الجسم ديالنا كبير. فهاد لي بريبيوتيك و لي بروبيوتيك سي دي ميكرو نوتريمون اللي تيقدروا يصحوا لينا المصران، يخدموا لينا المصران باش المصران يخدم مزيان، باش نكون انا في صحه جيده. فلي بريبيوتيك شنو هما؟ لي بريبيوتيك هو واحد الالياف مصوبين بالسكر، كنسميهم دي فركتال، اللي الذات ديالنا ما تهضمهمش، اللي ما تنسرطوهمش، اللي تيبقاو في المصران، واللي هما تيغذيو لينا البكتيريا ديالنا. دونك هاد البكتيريا عندنا في المصران خصني نتهلا فيها، خصني نعطيها تاكل. فهمتوا ولا لا؟ فين تيكونوا هاد لي بريبيوتيك؟ هاد لي بريبيوتيك هي الماكله ديال البروبيوتيك، تيكونوا في شي حويجات كاع بقيتو تاكلوهم بزاف. اللي في المحفور مثلا تاكلوها تطقس بيها. شفتوا؟ علاش ما تاكلوهمش؟ حتى يدير لكم الغاز. ياك؟ عرفتي علاش يدير لكم الغاز؟ حيت البكتيريا فرحانه تاكل بزاف. فهمتي؟ دونك تتكون في المحفور، تتكون في التطقسبيه، تتكون في الزنان، تتكون في الثومه، تتكون في البصله، وحنا ماشيين. فكاينه واحد الطريقه بسيطه يمكن تعطيو ولادكم باش تعطيهم لي بريبيوتيك. فالبطاطا ملي تنطيبوها وتخليوها تبرد تترجع غنيه بهاد لي فيبر ديال لي بريبيوتيك. كويت بي ريفواد، نطيبوها ومن بعد تنبردوها. فهاديك الطريقه باش تبرد تيرجعوا الالياف ريزيستون، تيرجعوا فيهم دي بريبيوتيك. اي طريقه تلقاها في الماء وتخليها تبرد صافي، دير لها شويه تاع الطريقه وتم ياكلها، ولا اكرازيها بحال اون بيغي وخليها تبرد. خصها تبرد، طريقه في البرد هي هذه. علاش هاد لي بريبيوتيك مهمين؟ انا نفسر لكم مثلا ملي تديو وليداتكم ياخذوا فاست فود، بلا ما نهضروا على الماركات، ياك؟ برجر عارفين شكون، ياك؟ كلشي تيديروا فيه حلو. فملي تاكلوا داك البرجر فيه كالوريات بزاف، راه ساندويتش واحد 800 كالوري، ياك ولا لا؟ ملي توصل داك البرجر لمصران ما فيه حتى شي منفعه، تمتص عطاكم لي كالوري. ملي توصل للبكتيريا لمصران ما تلقى فيه حتى شي بريبيوتيك، ياك ولا لا؟ البكتيريا فيها الجوع. عرفتي اش دير لكم البكتيريا؟ ما تاكل والو، تتفرز سياله عصبيه بحال الدماغ. عشان نقولوا هو الدماغ الثاني، كتقول الدماغ راني مازال فيا الجوع ما كليتش، وتعاود يجيك الجوع. داكشي علاش ملي تجلسوا عند المالك لي بوكار يلاه تتكملوا واحد، تضربوا الدوران عاود تشدوا السيرفيس تاكلوا الثاني.
دابا فهمتوا علاش؟ سي دو ماركتينغ نوتريسيونيل، هما عارفين هذا الشيء. وكما تيديروا الاشهار في البانو حتى هادشي قارينو، عارفين واحد على ما تيكمل الساندويتش يبدا الثاني، وفي الطريق راه غلط. كلا جوج راه ضرب 1600 كالوري في وجبه وحده، راه خدا الحاجيات ديالو الطاقيه ديال النهار. و لي بروبيوتيك ما كلاو والو، ماتوا. واحد العالم امريكاني حفريت دار دراسه على هذا الفاست فود ودارها على ولده. حاجه بسيطه، 2 سيمانات ديال هاد الماركه ديال لي زامبورغر قتلات لي بروبيوتيك ديال ولده. وعرفتي شحال الوقت باش يعاود يحييهم؟ شحال؟ 3 شهور. يمكن نقتلوهم في 15 جوع في الفاست فود، وخصنا 3 شهور باش نعاودو نحييهم. ودار دراسه في العالم على شكون اللي عنده احسن بروبيوتيك. صبان لقاها واحد القبيله عايشه في اثيوبيا بدائيه، ما عندهم لا سكر لا طونسيون لا سمنه، عايشين في الطبيعه وتياكلوا من الارض كرويفا، ما تيفيضوش ما تياكلوش اللحم، تياكلوها من الارض. ما عندهم لا سمنه لا طونسيون لا كوليسترول لا حتى حاجه، وقعت كلهم اون اثيوبي. اذا المدينه راه ما عاونتناش، راه خارجه علينا. دونك هادو سي لي بريبيوتيك ياك. من بعد غندوزو لي بروبيوتيك. لي بروبيوتيك شنو هما؟ هما البكتيريا الحيه النافعه اللي في المصرات، اللي ماشي هي تتعاوننا باش نهضمو، تتعاوننا باش نهضمو، تتفرز مواد تعطي لو سيرفو دي زوردر حتى هي. اللي هاد البكتيريا النافعه تتحامي على المصرات، تطلع لنا المناعه ديالنا وتتفرز لنا تبع الفيتامينات. بيان سور ملي تنكون انا مريض ما تكفينيش الماكله، خاصني نجيبها بعد المكملات الغذائيه. غير هنا خصني نعرف راسي شنو نختار، كل واحد باش يصلح. خصني نعرف اللابوراتوار اللي نخدم عنده، حيت كاين لابوراتوار اللي عنده دي سوش دار عليهم دراسات بروفتين، وكاين اللي تيجي ويصنع ويقول لك هذه فيها 10 المليار، هذه فيها 20 المليار، هذه فيها 5، هذه فيها 6، وهي راه ما تدير والو. وهنا ديما سولوا هذه النقطه، هذه مهمه بزاف. اليوم بدنا نهضروا على واحد الحاجه سميتها سامبيوتيك. شنو هي سامبيوتيك؟ هي شي دواء اللي تيكونوا فيه بجوج، تيكونوا فيه لي بروبيوتيك وتيكونوا فيهم لي بريبيوتيك، زعما الالياف ديالهم. اليوم كاينه واحد الحاجه جديده اللي انا جبتها معايا جيت في الكونغري الاخر، نهضروا على بوست بيوتيك. عرفتي شنو هي بوست بيوتيك؟ هذيك البكتيريا تتفرش شي ماده ولا ملي تتموت تتخلي واحد الماده اللي هي عندها منافع للصحه. واليوم تيهضروا على لي بوست بيوتيك. لقاو واحد لي شيري شاكوري تتعرفوه، تيكون في المصرات، ملي تيموت تيخلي ان بوست بيوتيك. هذاك البوست بيوتيك تيخلينا نشرفوا بصحه جيده، ماشي تيطور في العمر، العمر بيد الله، ولكن كل واحد تيموت. كاين اللي تيموت بصحه جيده وكاين اللي تيموت في كاع المرض ديال الدنيا. دونك حنا هضرنا على بريبيوتيك، هضرنا على بروبيوتيك، هضرنا على سامبيوتيك. فين تلقاو لي بروبيوتيك؟ تلقاهم في البن ياك، كاع داكشي اللي تيخمر. تلقاهم في الكيفير. تعرفوا شنو هو الكيفير؟ الكيفير الصبغ الهندي، ما تيتباعش، تعطى مضلضه بحال الخميره البلديه. لا دير بحال الروز، تيتولد في الدار، تنديروا معاه الحامض والشريحه وتيخمر وتنشربوا الماء ديالو. بحال الخميره البلديه، بحال الخميره البلديه، نفس لو كونسيبت. فكاينه واحد الحاجه مهمه ما بقيتوش ديروها بزاف وفيها لي بروبيوتيك بزاف. شنو هي؟ الترقاده. فليفله مرقده، خيزو مرقد، كورنيشون مرقد، خيار مرقد. بدا يدير داك الغبره بيضاء، داك لاموس البيضاء، راه هذوك هما لي بروبيوتيك. دونك بدا يترقدوا في الدار، مزيان عليكم المصران. ولكن ملي تيكون عندي حاله مرضيه ما تيكونوش هاد البكتيريا كثيره، فهنا لازم نمشي لمكملات غذائيه باش نقدر نصلح هذا المشكل هذا. فاليوم مشينا اكثر من هذا الشيء. اليوم في بلجيكا وفرنسا رجعوا تيديروا غريف دو فلور. كانت عندي الحاله ديال واحد السيده كبيره عندها اون كاسترو اونتيري، عندها الاسهال المزمن، ودخلت للوبيتال وحتى حاجه ما كفات بها. بقاو عليها بلي زونتيبيوتيك بالدواء كلشي والو، فداروا لها غريف دو فلور، سيتادير خداو البكتيريا ديال واحد صحيح وتيديروا با تيداويوه وتيديروا اون غريف دو فلور باغ فوا ريكتال وبرات في البلاصه. دونك اوجوردي رجعنا تنديرو تاع اون غريف فيكال، بدات تدار في لوروب وسا مارش في بعض الحالات. نعطيكم واحد المثال بسيط. لوتيزم، التوحد، دارت واحد الدراسه رائعه
شدوا داك الوليدات اللي عندهم التوحد وعطاهم ان انتيبيوتيك مشهد لا فانكوميسين. علاش؟ باش تقتلوا لهم البكتيريا المصران ديالهم. متفقين؟ ومن بعد داروا من غريفيكا على جوج مراحل، ولاحظوا بان الاعراض ديال التوحد والاعراض الهضميه ديال التوحد، المرضى التوحد عندهم اعراض هضميه بزاف مده شهرين مشات، ومن بعد شهرين عاود رجعت لهم الاعراض. شنو معناتها؟ معناتها ملي تنبني المصران ديالي 3 سنين الاولى راني بنيته، دوك ما يمكنليش نبقى نعاود هاد العمليه حياتها كامله نبقى عليهم. يمكن غدا بعد غدا التقدم ديال العلم يلقى شي طريقه باش نبدل لو بروفيل ديال البكتيريا ديال المصران ديالي. اذا حنا مسؤولين على وليداتنا، ماشي خصنا نولدوهم نجمعوا لهم فلوس باش يقراو ويشدوا الباك، لا، حنا مسؤولين عليهم باش نعطيهم احسن مصران يمكن، باش نحاولوا نولدوهم باغ باس، نحاولوا نعطيهم التدين الام، ملي يكون ان انتيبيوتيك نعطيهم دي بروبيوتيك معاهم، وندير التنويع الغذائي الجيد. حنا مسؤولين على التنويع الغذائي ديال وليداتنا. الماكله اللي غنعطيهم ما نعطيهمش الحلاوه تبع العمايل، الخضره وحده وحده باش يتعلموا ياكلوا هادشي كله. لا دكتور مازال ما كايناش هذا. شنو هي؟ لا غريف شنو؟ ما كاينش اسوسياسيون بين لي بروفيت. لا كاين لي سامبيوتيك. لي زانتيبيوتيك اون اسوسياسيون مع لي زانتيبيوتيك، لا ما كايناش. وشوف صديقي، راه نتوما تسمعوا لكم المرضى اكثر من تسمع الطبيب، ياك ولا لا؟ ياك ولا لا؟ والله الا تسمعوا لي. شوف انا في الدار البيضاء تنبقي نهضر مع لي زيد فارماسيان، وما تنهضرش مع لي فارماسيان. واحد النهار كاع جات عندي واحد الفارماسيان غاضبه قالت لي ما تخدمش معايا تديريجي لي باسيون، هما ينوضوا لك اللي خدامين عندها. قالت لي والله تهضروا مع الدكتور الولي 4 5 مرات في النهار على لي زوغونس ديالو. دونك انا بالنسبه لي الانترلوكوتور الاول اللي كنخدم معاه مع لا فارماسي هو لي زيد فارماسيان. بيان سور، ومتى تعطيو لو بون كونساي ربحتو المريض، حيت ملي تيثيق راه. دونك شنو هي لا ديفينيسيون ديال لي بروبيوتيك؟ فلا ديفينيسيون ديال لي بروبيوتيك هما دي ميكرو اورغانيزم، مخلوقات صغيره وصغيره جدا اللي خصها تكون بواحد التركيز معين، واللي تتكون واحد لاصوش معينه. هاد الجوج نقط مهمين، وتنتسنى حنا اذا دخلات عند لوط هذه البلاصه اللي غتعيش فيه تتعطينا منافع صحيه ليه. دونك هذه لا ديفينيسيون اللي دارت، وغالبا تتعاوننا باش تقينا ضد الامراض، وهذه هي النقطه اللي مهمه. دونك هنا عندنا واحد لوتي وقايه ضد الامراض. فنعطيكم واحد المثال بسيط. غنهضروا على ساكاروموسيس بولاردي. ففوق ما تبغيو تقراو شي كارطوناج وخصكم تقراو جوج حوايج، تقراو لو جون والاسبيس، النوع والفصيله، ولكن ماشي هذه هي المهمه، حيت يقدر بزاف ديال الدوايات يقول لكم انا راه عندي فيه ساكاروميسيس بولاردي. كاينين بزاف ديال الدوايات دابا فيهم ساكاروميسيس بولاردي، ولكن اللي مهم هو هذا النيميرو هذا. هذا النيميرو هذا شنو تتكون؟ هذاك اللابوراتوار اللي تيدير ليه التسويق عاطيه واحد النمره، وديك النمره حاطه من عنده الحق ديال بحالها. علاش؟ حيت هذه الفصيله هذا النوع اللي بهذه النمره هو اللي داروا عليه الدراسات اللي عطات المفعول الطبي. حيت يقدر يجي واحد ويبقى يدير الدواء بحاله ويقدر ما يكونش فيه المنافع بحاله. دونك هذه نقطه مهمه اللي بغيت نشير ليها. ديما حنا تنهضروا على ان بروبيوتيك نهضروا على نعطيو النوع، الفصيله والنمره ديالو هي اللي مهمه. دونك ملي نهضر على الدراسات تكون خارجه على النمره، الناس اللي داروا عليها الدراسه يقدر واحد يبيع لكم نفس النوع ونفس الفصيله، ولكن ما يكونش عنده الدراسات الكافيه اللي عطات المفعول الطبي. اذا غنهضروا على لا دياري، ولا دياري ملي تناخذ لي زانتيبيوتيك. فهنا الدراسات باينه، ملي تيكون عندي الاسهال سواء عند الدراري صغار ولا عند لادولت، ملي نعطيه ان بروبيوتيك الدراسات بينات تنقص لينا من الحده ومن النهار ديال اليوم اللي عنده الاسهال. وهذا مهم. علاش؟ نعرفوا حنا الوليدات التربيه غير الديزيدراتو، لا دياري تقدر غير تحيدها الماء اللي في الذات ديالها. والدراسات تبتات بان لي بروبيوتيك ما عندهم حتى شي افي سكوندير، ماشي بحال عطيتو انتيبيوتيك وعطيتو شي دواء اللي عنده لي زيفي سكوندير بزاف. والدراسات تبتات بان حتى ملي تكون لا دياري مع لي زانتيبيوتيك، عنده حليق مات عنده مدينات وعطيتو ان انتيبيوتيك، فمزيان نعطيه ان بروبيوتيك مع لا دياري مع لانتيبيوتيك. علاش؟
هادشي اللي كنا عارفين قبل، كنا عارفين نعطيو ساكاروميسيس بولاردي علاش؟ باش ما تجيش لا دياري، ولكن قبل ما كناش عارفين بينا الا عطيناه ليه راه نعطيوه الوقايه باش ما يديرش لازم، الوقايه باش ما يديرش كرون، الوقايه باش ما يديرش كونسير، الوقايه باش ما يديرش لوبيزيتي ما يكبر. Il faut lui expliquer les preuves scientifiques. Il faut. غتقول ليه شوف راه هذا ما غاديش، هاد الكميشات ما تيديروش بزاف، ها شحال تيديروا، ولا عطيتيهم راه غادي تحافظ على المصرات ديال ولدك باش من بعد ما يديرش وما يديرش وما يديرش، وتقول ليها ما ياخذ لونتيبيوتيك يومين ولا 3 ايام، غتجي عندي غتقول لي عطيني دواء الاسهال راه دابا الاسهال، اللهم ديه معاك من الاول. هذه هي النقطه اللي مهمه خصني نفسرها لكم. اذا الدراسات تبتات، وشنو هما الدراسات اللي تبتوا؟ جوج حوايج مهمين. كاينين دو سوش اللي عطاو المفعول ديالهم لاكتوباسيلوس رامنوسوس و لو ساكاروميسيس بولاردي. هادو هما جوج ديال الدويات اللي عطاو المفعول جيد فاش في لي دياري اكومباني دي زانتيبيوتيك. طلعوا شويه الفوق. سي بون سي بون. اذا انا راه بالعاني درت لكم هنايا راه شي راه كاينه اون ايتود كي لو بروف، انا كاع داكشي اللي تنقول لكم تندير لكم راه كاينه اون ايتود، ما نجيبو حتى حاجه من راسنا، c'est-à-dire كلشي الى سيانتيفيك بروفي. ما غنسبقكمش بزاف بالدراسات، ولكن هي باش نديروا واحد الخلاصه صعيبه. فإلا عطيت دي بروبيوتيك وانا عندي اون دياري مع لي زانتيبيوتيك، إلا عطيت معاه ان بروبيوتيك لاحظوا بينا تنقص من لا دياري 30 ساعه. هذا شنو داروا؟ خداو وحدين عندهم لا دياري وقسموهم على جوج، وحدين عطاهم بروبيوتيك والاخرين لا. فلاحظوا هذوك اللي تياخذوا البروبيوتيك 30 ساعه نقص لا دياري. مثلا شحال مره تيدخل لبيت الماء، فإلا عطيتو البروبيوتيك تنقص ب1.5% النهار الاول، 1.3% النهار الثاني، سيتاتير تقريبا تنقص بالنص لي جوغ دو دياري. وعرفتوا عند لي بيبي راه سي فاتال، سيتاتير اول حاجه تفكروا فيها وتعطيو الاملاح والماء باش تحاربوا لي ديزيدراتاسيون. فإلا ربحتوا بالنص لي نومبر دو دياري والاعداد ديال النهار ديال لا دياري راكم ربحتوا كلشي عند لو بيبي. اذا هذه دراسه اخرى دارت للناس اللي عندهم لي دياري بوست انتيبيوتيك، وحتى هي لقات بان هذيك الفصيله اللي هضرت لكم عليها بان مهمه بزاف باش تنقص لنا لي دياري كي سون ديو لي غاسترو انتيريت ولا بريز ديال لي زانتيبيوتيك. اذا النقطه الثانيه اللي غنهضر عليها انا هي ليراديكاسيون ديال ليكوباكتير بيلوري. هادو دابا لي زوردونونس ديال لا تريثيرابي دابا تيجيوكم بحال تيبا ياك. كاينه واحد النقطه مهمه، تتعرفوا بين هذاك البروتوكول ديال ليراديكاسيون كل عامين تيخرجوا واحد جديد. كان تيتخذ ان انتيبيوتيك 5 ايام وان بعد 5 ايام، رجع ان انتيبيوتيك 5 ايام وبعد جوج 5 ايام، دابا رجعوا 3 انتيبيوتيك 14 يوم. وايماجيني هذا المصران اللي عطيتيه 3 انتيبيوتيك 14 يوم، بعدا غير بعدا الميترونيدازول تيجي عندكم الباسون تقول لكم فمي حار ومصراني مشى. هنا عندنا جوج حوايج تنربحوهم. تنربحوا اولا مثل نعطيو ساكاروميسيس بولاردي مع لا ثيرابي. اولا الدراسات تبتات بان لو تريتمون الي ميو توليري، ولكن اكثر من هذا الناس اللي ما تعرفوش بان الدراسات تبتات بان حتى ليراديكاسيون الي اوبتيميزي. حيت المشكل ديال لا تريثيرابي شنو هو لو تو دو ريوسيت بكري ما كانش تفوت 60%. دابا مع هاد لا تريثيرابي 14 جور طلعنا كداو 70-80%. Il y a toujours 10% de résistance. دابا نعطيو دي بروبيوتيك افيك راه اون فرول لي 98%. انا في العياده ديالي براتيكمون تو لي باسيون تيرجعوا نيجاتيف ابخي ندير ان تيست ريسبيراتور. علاش؟ حيت نعطي ديما الساكاروميسيس بولاردي اون اكومبانيمون ساهل، تعطيه ماتان اسوار ماشي بحال لا دياري راه هي جوج. اي بوندون كاع لا دوري دو تريتمون. داكور؟ دابا الدراسات مشات اكثر من هذا، ما عرفت واش هضرت عليها ولا لا. بيان سور هاد الدراسه اللي هضرت لكم عليها راه هضرات على لا سوش CNCM1 740.
حيت الا جا شي واحد عطاكم اون اوتر نفس الماركه وما كانش فيه هاد لاصوش راه ما دار والو. داكوغ، خصكم تعرفوا بان هاد لاصوش هادي راه سي اون لوفور، سي با اون باكتيري. داكشي علاش مهم تعطيوها مع الانتيبيوتيك، حيت الانتيبيوتيك ما تقتلهاش. سي ان انتيبيوتيك، شنو تيقتل؟ لي باكتيري، ما تيقتلش لي لوفور. هاد النقطه هادي مهمه تعرفوها بزاف. واذا شنو هما لي زانديكاسيون اللي تيخلقوا لينا من هاد الساكاروميسيس بولارتي؟ راه يمكن لي نعطيهم كيل كو سوا لو كا. الا كانت لا دياري فيرال بارازيتير بكتيريان، الوغ لونتيبيوتيك تعطيه لا دياري بكتيريان. فيرال راه كيتدوى الفيروس تتحامي على راسك بيديك. مثلا اذا كان ان باسيون سو دي زانتيبيوتيك، علاش نعطيه الخالوفور؟ باش ما يديرش لا اون ديسبيوز. انا عطيت لونتيبيوتيك باش داوي الميكروب، ولكن في الطريق درت ليه اون ديسبيوز، ومن بعد غيدير لي كاع الامراض ديال لا ديسبيوز. ويمكن لي نعطيه حتى اون اسوسياسيون ديال ليراديكاسيون ديال ليليكوباكتير بيلوري. داكوغ، الدراسات تبتات واحد النقطه اخرى مهمه في الليليكوباكتير بيلوري، خرجت اون باكتيري سبيسيفيك ضد الليليكوباكتير بيلوري. دابا الدراسات تبتات بان كاين واحد البكتيريا سميتها لاكتوباسيلوس روتيري. يلا قلت لواحد السيد هضر معايا قبل ما نبدا العرض ديالي، تيدير واحد التكنيك سميتها بيلوباس. عرفت شنو هي بيلوباس؟ البكتيريا تتلصق فيها الليكوباكتير بيلوري على ظهرها وتتلوحها في ليسر. وهاد لا بكتيري يمكن لها تقتل حتى 50% ديال الليكوباكتيري اللي عندنا في المصران. دونك غدا ولا بعد غدا غنبدا نديرو هاد البكتيري لا دياري، هاد البكتيري الهادي، هاد البكتيري السمنه، غادي نمشيو سبيسيفيكمون. شاك شوز عندها اون انديكاسيون ديالها. داكوغ، تري بيان. هنا هضرت لكم شويه على لا ديرماتيت اتوبيك، ودارت دراسه اللي قلتها لكم بان كاينين دي سوش اللي تيمشيو يضربوا لينا لا ديرماتيت اتوبيك. دونك هاهي الدراسه اللي دارت على لو لاكتوباسيل. وشنو هي الدراسه اللي دارت؟ مشينا عند العائلات اللي عندهم لو ريسك ديال لا ديرماتيت اتوبيك، وعطينا العيالات اللي حملات لو لاكتوباسيلوس 4 ل 6 سيمانات قبل من لاكوشمون، ومن بعد عطينا 6 شهور للامهات اللي تيرضعوا بالتاتي بيان اونطوندو. والنتيجه كانت رائعه. لقينا بان هبطنا من الخطر ديال لا ديرماتيت اتوبيك بالنص 0.51 ا 2 ans، وهذا المفعول هذا تيبقى 4 سنين، تيبقى دو 0.57. هذا لو ريسك ريلاتيف الخطر. وهذه دراسه راه قديمه، راه 2003 ولا 2001 اللي دارت لواحد الجورنال سميتو لو لانسيت اللي هو انجليزي واللي هو معروف بالدراسات ديالو جاده. دونك دابا حتى ملي يجيكم شي تقول لكم لا ديرماتيت اتوبيك، فكروا هكا، عطيو لكم لي بروبيوتيك، راه فوزالي تريتي لا ديرماتيت اتوبيك chez le nourrisson اللي كانت ترضع بالتاتي. دونك هذه اون انديكاسيون تري انتريسونت. غنهضروا دابا على لو كولون ايريتابل، وتنعرفوا هاد لو سيندروم دو كولون ايريتابل الى يومنا هذا لقينا بزاف د الحوايج ومازال ما لقينا والو. غير مازال تنقولوا هاد لو كولون ايريتابل بزاف د الحوايج يقدروا يدخلوا فيه. تقدر يكون دي فاكتور بسيكوسوسيو، لو ستريس، لا ديبرسيون، العصاب، هادشو يقدروا يكونوا مشاكل ديال التغذيه. كلشي يقدر يكون داخل، يكون هذا مشكل نيرفو، c'est-à-dire بزاف د العوامل اللي تيخليني انا تندير ان كولون ايريتابل، تكون عندي لو سيندروم دو كولون ايريتابل. هذه واحد النقطه مهمه بغيتكم تفهموها. ملي تيكون عندي ان كولون ايريتابل شنو تيوقع عندي؟ تتوقع عندي واحد الحاجه بسيطه، في بلاصه ما تيكونوا عندي البكتيريات النافعه تيكونوا عندي بكتيريات غير نافعه. هاد البكتيريات الضاره كتكون 3 المرات اكثر من البكتيريا النافعه. فملي تيكونوا عندي هاد البكتيريات الضاره تتسمى اون بولاسيون ميكروبيان، تعفن ميكروبي. شنو تيوقع؟ الذاتي ما تتبقاش تهضم السكر، صافي الذاتي ما تبقاش تهضم السكر. شنو تيوقع؟ هذاك السكر اللي ما تيتهضمش تيبقى في المصران وتيتحول لغازات ميثان، هو اللي تعطيني الانتفاخ. غنعاود نرجع للور نفسر لكم هاد النقطه هذه مهمه. لو سيندروم de l'intestin irritable تعطينا une hypersensibilité viscérale. ها ملي تيجي الحريق ماشي ديال المصران، ديال الذات كامله. اذا ملي
تيجي من السكر اللي ما مهضمش. هي باينه في هذه التصويره. دايوغ هنا شنو داروا ان تيست ريسبيراتوار بحال هذاك اللي تنديروا للكوباكتير بيلوري. وفي لو تيست ريسبيراتوار لقاو بين بوكو دو ميتان، H2 هو الميتان اللي منين جاي؟ اللي جاي من السكريات اللي ما تتهضمش في المصران. ولهذا الريجيم ديال لو ساندروم إيريتابل دو كولون ماشي حيد العدس وحيد هادي وحيد هذا وغتخلي، لا، حيد السكر. هادي جديده هادي. مزيان. وي سوك ريزيستون. انا نعطيكم الطريقه ديال العدس باش تاكلوها ما يضركمش. لا ماشي تاكل، ماشي مع البروتينات، ولكن الطريقه ديال الطياب ديالو. حيت شنو اللي تيعطي العدس هاد لي غاز هما لي كيب ريزيستون. تيكونوا الالياف صلبين بزاف، خصنا نهرسوهم. باش نهرسوهم خصنا نرقدوا العدس ساعه نهار. دونك نديروه في الماء نهار، ولكن ملي تنطيبوه جوج طيابات. الماء الاول ما تنصبوش عليه تنلوحوه، والماء الثاني هو اللي تنصبوا عليه. دونك فزقوه نهار ونصبوا الماء الاول لوحوه، والماء الثاني هو اللي نصبوا عليه العطريه. هكا ما غيضركمش العدس وما خصوش يتكال مع البروتينات. هذا هو المشكل ديال العدس. الا كليتو مع البروتينات الحيوانيه ما تيدوش. فنهار كندير العدس كندير دونك العدس والحوت راه ما مقادش. لا خصكم تعرفوا شويه السكات الله يرضيك. خاصكم تعرفوا بان العدس فيه البروتينات النباتيه ياك، هي ما كاملاش، ولكن في نفس النهار الا كليتو العدس والحبوبيات بحال كليتو اللحم. بحال دابا الا كليتو العدس في الغداء وكليتو الرز في الليل راه بحال كليتو اللحم. خديتو الاحماض الامينيه الاساسيه بجوج تيكملوا هذاك فيه اللي ما كاينش في الاخر. دونك نهار ديروا العدس في الغداء ديروه شلاضه وما ديروا لا حوت لا والو، ولكن في الليل خصكم الرز ماشي مشكل. هذا هو المشكل. اوف faut faire attention avec la restauration collective راه كارثه، وخاصة تاع الوليدات دابا مع توقيت المستمر ولا كريش. دكتور المصيبه العيالات دابا ساقطوا الطفل بانه كيتيموا بالبيكربونات وكيشريو دابا البيكربونات نستعملو حنا في الدار باش نقيو نديرو ديزانفيكسيون. نصوبو به لاف فيسيل. الوغ هذه واحد النقطة مهمة بغيت نقولها لكم. فمتى تكون عندي اون ديسبيوز عرفتي شنو توقع عندي واحد الالتهاب في المصران. وملي توقع الالتهاب في المصران داكشي اللي تناكل ما تيبقاش يدوز وسط الخلايا ديال المصران. هادو تسموا دي زونتيروسيت. شنو هما لي زونتيروسيت؟ هما داك الخلايا اللي تتكون في المصران، وهذوك لي سيل هما هادو شفتيهم لي ميكروفيلوزيتي هما هاد الصغيورين اللي الفوق. فنورمالمون تناكل داكشي تيدوز من الخليه، والخليه تتصفي تتنقي شنو يدوز. فملي تكون عندي ان ساندروم إيريتابل دو كولون شنو توقع عندي التهاب. ملي توقع الالتهاب تتكون عندي اون هيبر بيرمابيليتي، كثره الامتصاص. شنو توقع؟ الخلايا تيوسعوا وترجع عندي بحال واحد لوطوروت ما بين المصران وما بين الذاتيه الداخليه. وهذه تفتح لي الباب لكاع الامراض ديال الدنيا والدين. علاش؟ تنهضروا على لي مالادي اوتو ايمون. شنو تسمعوا بهم؟ لو لوبوس، حنا ماشيين لا لا بوليارتروماتومي ديروها ملي تجي. ملي تكون عندي اون هيبر بيرمابيليتي تيدوزو ليا نيمبورط كوا، وفي الجهه الاخرى تيدوزو لنا دي رياكسيون ايمونيتير اي انفلاماتوار، تيدوزو لنا تفاعلات مناعيه وتفاعلات التهابيه. وهنا تنحل ديال الباب لكلشي، الديابيت، اللوبوس، لا بوليارتريت روماتويد، لا مالادي دو كرون. علاش؟ حيت ما بقاش داك الخلايا ديال المصران شادين بعضياتهم. تحلوا فهمتوا؟ اذا انا فسرت لكم هذه القضيه. ما تناكلش السكر ما تيتهضمش شتيه، وملي ما تيتهضمش كيفيرمونط وتعطيني لي غاز. وهاد لي غاز هما اللي تينفخوا لي المصران باش نحس براسي منفوخ بحال الموس تيضربني، ولكن تيديروا ليا اون هيبر سونسيبيليتي فيسيرال. وهنا تقدر ياثر ليا على بزاف د الحوايج تاع لي موسكل ديالي. وبالتالي هاد لو ساندروم إيريتابل دو كولون تعطيني 49% دي فيبروميالجي، ان ساندروم دو فاتيك كرونيك. تعطيني حتى الحريق العيالات ديال لي فيك لي ديسبارونيمي يقدروا يجيو من ساندروم إيريتابل دو كولون بعض المرات. وتعطيني حتى اون فيسي إيريتابل. عرفتي تيكون انتفاخ تيورك لي على المثانه البوليه، ترجع داك لا فيسي ملتهبه ولا كل شويه ماشي جاي. تمشي ندير او سي بي او ما عندي حتى ميكروب وما عرفش شنو واقع. هو راه المصران.
اذا هادو كلهم كيجيو من سندروم إيريتابل دو كولون. اذا الطب الطبيعي كيفاش يداوي هاد سندروم إيريتابل دو كولون؟ اول حاجه هو لو ريجيم اليمونتير. ولو ريجيم اليمونتير منين تيجي هو اللي تيدير لنا لا فيرمونطاسيون. الماكله تتخمر وهي تخمر تعطيني لي غاز، ولي غاز تعطيوني الانتفاخ، الحريق ومشاكل ديال الخروج، مره لا دياري مره لا كونستيباسيون. اذا اول حاجه في الماكله شنو هي؟ تنحيد لي زيدغات دو كاربون. هذا هو الريجيم، حيت لي زيدغات دو كاربون هما اللي ما تيتمتصوش، هما اللي تعطيوني الغازات. هذا هو الريجيم ديال سندروم إيريتابل دو كولون، بحال الريجيم ديال السكر. صافي طوالي حيدوا السكر. يمكن لي نعطي ان انتيبيوتيك، هذه هي الله خرج جديد راه كاين في المغرب دابا. الانتيبيوتيك تسمى لا ريفاكسيمين. تعرفوا شنو هو؟ ها؟ لا هو هذا، برافو عليك، معليش نحب نقول السميه ديالو. قولوا هو اللي كاين. هاد الانتيبيوتيك عجيب علاش؟ إلي à large spectre ولكن il n'est pas absorbé. تيبقى في المصران، ما تيتنطش المصران، ما تمشيش للدم. وهذا شنو تيدير؟ تعطيك 14 جور دو تريتمون والمفعول ديالو تيبقى 18 سيمانه شي لو تيغ دي باسيون. ولكن هذا شنو دار؟ غير قتل ليا داك الميكروبات اللي تكاثرات بزاف اللي ماشي نافعه، ولكن واش حياها؟ لا. دونك هذا إلي بيان باش نحيد لي سيمبتوم. c'est-à-dire واحد اللي عيط نعطيه الدوايات وهذاك نعطيه لو كونساي، نعطيه ليه نقتل داك البكتيريا اللي خايب، ولكن خصني نحياها. اذا انا بالنسبه لي الدواء الوحيد اللي تيصلح لهاد الكلوباتي فونكسيونيل هما لي بروبيوتيك. علاش؟ حيت لي زيتود بينا تنربح بزاف ديال الدواء على حساب لي تريتمون سيمبتوماتيك، تيهبطوا لنا لو بالونمون والانتفاخ، تيحيدوا لنا الحريق، ومع الوقت تيعاودوا يحيوا لنا المصران. فسرت لكم ما تعطوش لي واحد شي بروبيوتيك وتقولوا يجي عندكم سيمانه بعد لكم راه ما جاب لي والو، راه ما غيدير ليه والو. من 3 شهور حتى 6 شهور. ولا قال لكم غالي، قول لي شحال مره مشيتي عند الطبيب، شحال دواء شريتي، جبد لك الكارط اللي عندك، غتيجيو عندي من خناشي ديال الدواء من كاع المغرب، درت لهم في عينيكم ميزانك واحد النهار على هاد البروبيوتيك، من تماك والله الا تيجيوني من وجده من طنطا نوحدو. يعني فسر ليهم راه غالي، ولكن راه خصكم 3 شهور حتى 6 شهور. هاد الريجيم اللي غتاخذوه هاد الشيء كيضرب شهرين 3 شهور، تنهز التليفون تقول لي الله يرحم الوالدين ما بقى حتى مشكل. هذه نقطة مهمة. وكاينه واحد لاباكتيري هي المهمة، بيفيدوباكتيريوم انفانتيس، هي اللي تبتات في الدراسات. علاش نقول لكم هذه القضية هذه؟ أنا تنستعمل لا فلوريكس بزاف في العيادة ديالي، وقبل كنا تنقولوا لا راه خاص ان سامبيوتيك بزاف لي سوش ما تيكونش المفعول، الوغ كو هذا فيه سوش وحده تقبض ليها، خاصة مع الناس اللي عندهم القبض. سا مارش حسن من لي لاكساتيف اللي تيعطيو غير عطي لي لاكساتيف ما تيدير والو، تيرجعوا للمصران معكاس عاود كثر. سي اون سوليسيون مينوت، c'est-à-dire لا واحد بقى قبض بزاف وهذاك تدخلوا بيت الماء باش تنب، ولكن سي با اون سوليسيون ا لون تيرم. Ça marche très bien. انا عندي مع دي ريزولطا انكرويابل مع لي جون كي زون لا كونسيير سويسرا. بيان سور في الاول شندير يمكن نستعملوا لا فيتوثيرابي، غير اتونسيون ما تعطوش شي حاجه فيها لو سي دي. لو سي دي تيدير اون ديبوندونس. كاين بحال دابا ليسباغول ما تيديرش لا ديبوندونس، كاين لا كيموف، كاين هادو كلهم سي دي زيموليون ناتوريل. بحال دابا ليسباغول تي ما بقاش تيخرج مالوغوزمون. ليسباغول راه تيمص جوسكا 1000 فوا، donc il hydrate le corps. ولكن c'est des solutions mécaniques d'urgence, mais c'est pas un traitement de fou. D'accord? Donc كيما هضرت لكم على هذا البيفيدوباكتيريوم انفانتيس بحال لو ساكاروميسيس بولارتي، ديما كاين نوع وكاين الفصيله وكاين النمره اللي تتبين لكم بان هي راه اللي دار عليها لي زيتود. انا علاش نقول هذه الهضره هذه؟ حيت اليوم تبارك الله مع المغرب بحال التيليبوتيك. واحد قال لك التيليبوتيك تمشات، المغرب كامل دار التيليبوتيك، هو ملي دار شي واحد السباع المغرب كامل دار السباع. ايوا دابا نرجعوا لي كومبليمون اليمونتير على مود، كلشي بدا يصوب لي كومبليمون اليمونتير. انا راه تنجلس وبقيت كاع تنعرف باش ندير. ولا مره واحد داخل عندي وجايب ليا وتي ما عرف فين تيصوب وكيفاش الله يلطف بينا وصافي. دونك هذه النقطة مهمة. أنا تنقول ديما سولوا على الدواء ديالكم، عرفوا لابوروطور اش كيصوبوا، حيت علاش؟
كاينين دي لابوراتوار لي لابوراتوار اللي تيميتريزيو هادشي ديال لي بروبيوتيك راه ما كاينينش بزاف في العالم راه كاينين جوج في اوروبا صافي با بلوس الباقي كامل راه تيشري تيصوب حيت هادو راه سي دي باكتيري فيفونت راه كائن حي دونك ماشي اجيو ديرو في جيلول وسوقو وديرو في بواطه وكاين شحال من حاجه تدار في المغرب واش نقول لكم تعطيوهم لوتوريزاسيون باش يمشيو دون دي كونديسيون سبيسيال بعدا كاينه واحد النقطه مهمه بعدا ملي يعطيكم ان كومبليمون اليمونتير رومبورسابل هذه بعدا سي اون مارك ديال بنا راه سي سيريو باسكو ما تعطيوش لا ميم لي كومبليمون اليمونتير دونك الا تعطى كان بعدا رومبورسابل بيان سور سي ان سا دوفيان ميديكامون هذه بعدا نقطه سهله باش تفرقوا ما بين ما كاين حتى شي واحد رومبورسابل لكن اللي رومبورسابل تدخلوا لي ديليغي واش رومبورسابل ولا لا médicament oui remboursable remboursé ultralevure il est remboursé هذا ولكن راه تيدخلوا